يعني غادي نحاول انني نعطي واحد الخلاصة على اللقاء ديال السيد العامل اثر هذه المسيرة الاحتجاجية اللي جات من ايت بوما الصوبه عماله ازيلال. كاين واحد التجاوب ديال السيد العامل، حنا على حسن النيه، ما كانتش شي حاجة اللي هي كتابيه، يعني كانت حوايج اللي هي شفويه، يعني تعطى لنا مده ديال 10 ايام، يعني كاجل محدد في 3 ديال النقاط من بين 5 ديال المطالب اللي حطينا في سميتو، يعني اللي المطالب علاش درنا المسيرة الاحتجاجية، يعني 5 ديال المطالب هو الطريق ديال 302 وتيزي نترغيس وسميتو والطبيب وال réseau والغاء ديال الرخصة ديال البناء والملعب ديال الكره. 3 د الحوايج تعطى لنا فيها 10 ايام محددة انها غادي تعالج داك المشكل. الحاجة الاولى هي ديال سميتو ديال تغطيه الهاتف. نتمناو خير، حنا املنا في الله وثقتنا في السيد العام، لكن حنا على حسن النية، حنا ما بغيناش اننا نجيو في هذه المسيرة، كون غير طلع على عندنا الله الا غير تكرفصنا في الطريق. والقضية ديال الطبيب، يعني الطبيب غادي دار واحد الخدمة على اساس انه غادي دار واحد الشراكة مع واحد الجمعية كتشد الاطباء بالتعاقد، يعني غادي يرسلوا لنا الطبيب في غضون 10 ايام. القضية ديال رخصه البناء، يعني غادي دار واحد الشراكة ما بين الجماعة القرويه وواحد المؤسسة كما قلت لكم، يعني غادي تكون مجانية ديال سميتو ديال الرخصة بالنسبة للحالات اللي هي بعيدة على ال centre والحالات اللي هي ما كايناش فوق الطريق. هذا ما كان. فيما يخص القضية ديال الملعب ديال الكره، يعني راه غير هاد الايامات تحط واحد البرنامج ديال انه تبرمجوا 7 ديال الملاعب. السيد العامل راه قال لك من البارح تواصل مع المؤسسة اللي برمجات دوك الملاعب، يعني تزاد الملعب ديال ايت بوكماس. فيما يخص الطريق، يعني في هذه الايام المقبلة غادي تدار الدراسة ديال الطريق. فيما يخص واحد الاجتماع غادي يدار في هذه الايام في هذا الاسبوع، قال باللي مع رئيس الجماعة ومع رؤساء المصالح غادي يجلسوا انهم يديروا اجتماع مع رؤساء المصالح على اساس انهم يجلسوا بزاف ديال المسائل ما كايناش في البلاد، ماشي غير ال réseau، ماشي غير ال terrain، راه تسد واحد التكوين المهني، راه كاين واحد الاشكال ديال المزبله لحد الان ما كاينش ليها الحل، راه بزاف ديال الشعاب، السدود التليه، يعني المدرسة الجماعاتيه اللي الجماعة براسها دارت شراكة ومع مع مع الجهة، وعلى اساس انه حتى المنحة خاصة الجماعة خاص غير المشروع يبدا، يعني هذا الشيء كامل. والسيد العامل وعدنا على اساس انه غادي يدير زيارة للجماعة التبند، على اساس انه راه غادي يجلس مع المجلس الجماعي كامل، غادي تكون زيارة ديال السيد العامل. اذا شكرا لكم بزاف، تنتمنى انني وصلت لكم الرسالة كاملين، وتنتمنى ان ال message ديال هذا ال live يوصل المعلومات كاملين للناس، الاخوان، التواصل، الصفحات اللي كيتواصلوا معايا في الميسنجر والواتساب. تنتمنى انني حاولت انني نعطيكم واحد التقييم ديال هذا اللقاء والتقييم ديال هذه المسيرة الاحتجاجية. تحية نضالية، حفظكم الله، الله الوطن الملك، حفظكم الله.